والناموس لجميع الفائزين. التحية متجددة، شوط يبدأ وشوط ينتهي ضمن أثير هذه الانطلاقة. ينطلق قبل قليل الشوط السادس، شوط الجعدان. نسير مع البداية، مع المقدمة، مع الصدارة الأولى. ضرغام الشيخ راشد بن حمدان بن راشد المكتوم، مسري بن سالم بن حرطية الحميري من يرافقه في عملية التضمير. المركز الثاني هنالك أيضا من يتواجد الوسمي الشيخ زايد بن سيف بن محمد آل نهيان، محمد بن سالم بن علي الإيديلي في عملية التضمير. المركز الثالث وصل وتدخل هنالك شاهين أحمد بن سعيد بن مر السبوسي من يتواصل أيضا في عملية التضمير. المركز الرابع من غير أيضا إلى الصدارة إلى المقدمة هنالك مسيحان لكن سيح السلم سيف بن أحمد بن خريدة السبوسي. والمركز الخامس هنالك أيضا القدوم والوصول على المركز الخامس أيضا الشامخ سالم بن محمد بن سيف الكتبي. المركز السادس وصل بحر الطامي، وصل سالم بن علي بن هلال المنصوري. والمركز السادس شعار مرغم من يتواجد مفنود محمد بن سلطان بن مرخان من يتواجد على سادس المراكز. المركز السابع وصل ايضا متعب لهجن سيح السلم، لهجن سيح السلم سعيد بن سالم بالمر السبوسي من يرافقه في عملية التضمير. الباهي على ثامن المراكز الباهي لمحمد بن سلطان بن رشيد السويدي. المركز التاسع هنالك القدوم، هنالك الوصول من الذيب صغير بن محمد بن سعيد بن معضد النيادي. المركز العاشر من يتواجد على عاشر المراكز الشهاب لسلطان بن حميد بن سلطان بالكديدة. هكذا أيها الحفل الكريم متابعينا الكرام مشاهدينا الأعزاء أكملنا الندى بحضراتكم الكرام. العشر المراكز الأولى ومنها نتحول إلى المقدمة إلى الصدارة الأولى. من يتواجد على المركز الأول ضرغام للشيخ راشد بن حمدان بن راشد المكتوم، مسري بن سالم بالعرطي الحميري في عملية التضمير. المركز الثاني هنالك القدوم والوصول من شاهين أحمد بن سعيد بالمر السبوسي. المركز الثالث هنالك الوسمي الشيخ زايد بن سيف بن محمد آل نهيان، محمد بن سالم بن علي الإيديلي من يرافقه بعملية التضمير. المركز الرابع وصل أيضا مصيحان لهجن سيح السلم سيف بن أحمد بن خريدة السبوسي. سادس المراكز وصل في سادس المراكز بحر الطامي لسالم بن علي بن هلال المنصوري. المركز السابع هنالك القدوم
هنالك الوصول على سابع المراكز الشامخ سالم بن محمد بن سيف الاكتبي، والمركز أيضا المتقدم هنا القدوم والوصول من أيضا حامل الرقم 15. ولكن نعود مع البداية مع الصدارة الأولى، من يتقدم مع البداية الأولى مع الصدارة الأولى المتواجد شاهين أحمد بن سعيد بالمر السبوسي. المركز الثاني وصل ضرغام الشيخ راشد بن حمدان بن راشد المكتوم مسري بن سالم بن عرطية الحميري. المركز الثالث وصل أيضا على ثالث المراكز من صيحان هجن سيح السلم سيف بن أحمد بن خريدة السبوسي. وصل الواصلون، وصلت الشعارات بحر الطامي من غير على ثالث المراكز. أيضا هنالك سالم بن علي بن هلال المنصوري المركز الخامس على خامس المراكز مصيحان لهجن سيح السلم. أيضا من يتواجد سيف بن أحمد بن خريدة السبوسي. يا هذا الصراع، يا هذا النزاع، الصراع الشديد، صراع العمالقة هنا ما بين هذه الأسماء، ما بين هذه الشعارات المتقدمة الحاضرة هنا بهذا الميدان، ميدان سيف العرب، وأيضا التابع لمهرجان أيضا ولي العهد الذي يقام بدانة الدنيا دبي في عام 2022. ولكن عودتنا مع الصدارة مع ضرغام الشيخ راشد بن حمدان بن راشد بن مكتوم مسري بن سالم بالعرطي الحميري. أوه يا بحر الطامية، أوه يا بحر الطامية. وصل بحر الطامية على ثاني المراكز سالم بن علي بن هلال المنصوري. المركز الثالث وصل أيضا على ثالث المراكز من يتواجد هنا أيضا الوسمية الشيخ زايد بن سيف بن محمد آل نهيان. ولكن وين السلام؟ بحر الطامي طار وراح بالأمتار الأخيرة، أغلع بالأمتار الأخيرة بحر الطامي. ما شاء الله تبارك الرحمن، راح بحر الطامي. سلام إلى سالم بن علي بن هلال المنصوري، سلام أسعدتم صباحا وجود مورنينج على هذا الأداء المميز الجميل. المركز الثاني وصل ضرغام الشيخ راشد بن محمد بن حمدان بن راشد المكتوم مصري بن عرطي الحميري. المركز الثالث ايضا اتانا محمد بن سلطان بن مرخان الاكتبي مفنود محمد بن سلطان بن مرخان الاكتبي. التوقيت الزمني 7 دقائق و58.